بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي بارت بها كل شيء فخذ على كل شيء وذل له كل شيء وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء وبعزتك التي لا يقوم لها شيء وبعظمتك التي ملأت كل شيء وبسلطانك الذي على كل شيء وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء يا نور يا يا أول الأولين ويا آخر الآخرين. اللهم اغفر لي الذنوب التي تحت كل عصيان. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النقاب. اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النوام. اللهم اغفر لي الذنوب التي تهبس الدار. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء. اللهم اغفر لي الذنوب التي تقطع الرجاء. اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبت وكل خطيئة أخطأت. اللهم إني أتقرب إليك بذكرك وأستشفئ بك إلى نفسك وأسألك بجودك أن تدنيني من قربك وأن توزعني شكرك وأن تلهمني ذكرك. اللهم إني أسألك صال خادم متبدل خاشع أن تصارخني وترحمني وتجعلني بقسمك راضيا قانا وفي جميع الأهوال متواضعا. اللهم بسألك صال من اشتدت فاقته وانزل بك عند الشدائد حاجته وهدم فيما عندك رغبته. اللهم أدم سلطانك وعلى مكانك وخفي مكروك وظهر أمرك وغلب قهرك وجرت قدرتك ولا يمكن الفرار من حكومتك. اللهم لا أجد لذنوبي غافرا ولا لقبائي ساترا ولا لشيء من عملي القبيح بالحسن مبدلا غيرك. لا إله إلا سبحانك وبحمدك ظلمت نفسي ظلمت وتجرأت بجهلي وسكنت إلى قديم ذكرك لي ومنك ولاك
اللهم مولايا كم من غبي سترت وكم من فاضح من البلاء أقلت وكم من إثار بقيت وكم من مكروه دفعت وكم من صلاة جميل لست أهلا له نشرت اللهم أضم بلائي وفرت بي سوء حالي وقصرت بي أمالي وقعدت بي أغلالي وأبسني أن في بعد أمالي وخدعت للدنيا بغرورها ونفسي بجرايتها ومتالي يا سيدي فأسألك بعزتك أن لا ينجب عنك دعائي سوء عملي وفعالي ولا تفضلني بخفي ما اطلعت عليه من سري ولا تعجلني بالعقوبة على ما عملته في خلواتي من سوء فعلي وساعتي ودوام تفريطي وجهالتي وكثرة شهواتي وغفلتي وكن اللهم بعزتك حليم في كل الأعمال رؤوفا وعلي في جميع الأمور أتوفا إلهي وربي من لي غيرك أسألك شجب ذري والنذر في أمري إلهي ومولاي أجريت علي وكمل اتبعت في أبا نفسي ولو أترس فيه من تزين غدري فغرني بما أهوى وأسعده على ذلك الغضب فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعد ودودك وخالفت بعد أوامرك فلك الحمد علي في جميع ذلك ولا وجهة لي في ما جرى علي فيه قضاك وألزمني حكمك وبلاؤك وقد أتيتك يا إلهي بعد تبصيري وإسرافي على نفسي معتذرا نادما منكسرا مستقيلا مستغفرا منيبا مغرا مذنبا معترفا لا أجد مفرا مما كان مني ولا مفزعا توجه إليه في أمري غير قبولك وذري وإدخالك إياي في ساعة من رحمتك اللهم فاقبل وذري ورام شدة ذري وفكني من شدة وثاقي يا رب رفع بدني يا رب يا رب رفع بدني يا رب ودقة جلدي ودقة عظمي يا من بدا خلقي وذكري وتربيتي وبري وتغذيتي
حمني لابتدى كرمك بسالف بر جميل يا إلهي وسيدي وربي أتراك مؤذبي من عارك بعد توليدك وبعد من توار لي قلبي من معرفتك وله جبهي لساني من ذكرك وأتبع له ذميري من ربك وبعد صدق اعترافي ودعائي خاضعا لربوبيتك هيهات أنت أكرم ممن تدقي من ربيت أو تبعد من أدنيت أو تشرد من عبيت أو تسلم إلى البلاء من كفيته ورغمت فليت شعري يا سيدي وإلهي ومولا أتسلط النار على وجوه خرت لعظمتك ساجدا وعلى ألسن رتبت بتوحيدك صادقا وبشكرك عبادت وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محققا وعلى غمار رغبت من العلم بك حتى صارت خاشعا وعلى جوار سعت الى اوطان تبد کتاب و اشارت به استغفار کم و دنه مالا که نبدن نبک ولا اخبرنا به فضل کمک یا کریم و یا رب یا کریم و وأنت تعلم ضعفي عن قليل من بلاء الدنيا وعقوباتها وما يجري فيها من المكاره على أهلها ألا إن ذلك بلاء ومكروه قليل مكتوب يسير بقاؤه قصير مدته فكيف توالي لبلاء الآخرة وجليل وقوع المكارم فينا وهو بلاء تطول مدته فيدوم مقامه فلا يخفف عن أهله لأنه لا يكون إلا من مذهبك وانتقامك وسخطك وهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض يا سيدي فكيف لي وأنا عبدك الذليل الذليل الأغير المسكين المستكين يا إلهي وربي وسيدي ومولاي لأي الأمور إليك أشكو ولما من هذا الجوى أبكي لعلي من عذاب وشدة أم لطول البلاء بمدة فلئن سيرتني للعقوبات مع دانك وجمعت بيني وبين أهل بلائك وفرغت بيني وبين أحبائك وأوليائك فهبني يا إلهي وسيدي ومولاي وربي صبرت على عذابك فكيف أصبر على فراقك وهبني يا إلهي صبرت على عدل نارك فكيف أصبر عن النذر إلى كرامتك أم كيف أسكن في النار ورجائي أفوك
فبعزتك يا سيدي ومولاي اقسم صادقا لئن تركتني ناطقا لابد جن اليك بينا بهذا جي جلال ولا صرخن اليك صراخ المستسرخين ولا بكين عليك بكاء الفاقدين ولا انادينك اين كنت يا ولي المؤمنين يا غايه امال العارفين يا غياث المستغيثين يا حبيب قلوب الصادقين ويا اله العالمين افتراک سبحانک یا الهی و بحمدک تسمع فی صوت عبد مسلم سجن فی به مخالفت و داغت مدار آب معصیت و مبس بین اطباق آب جرم و جریرت و هو بید جو الیک دجیج محمل لرحمتک و یونانی که به لسان اهل توحیدک و یتوسل الیک به ربوبیتک یا مولای فکیف یبقا فی العذاب و هو بید جو ما سلف من علمک ام کیف تعلم الله و بیامل فضل که و رحمتک ام کیف یور بولی بها و انت تسمع صوتا و ترا مکانا ام کیف یشتمل علی زفیرنا و انت تعلم ضعفا ام کیف یتغلغل بین اطباقها و انت تعلم صدقا ام کیف تزجر و زبانیتها و هو ینادی که یا ربم ام کیف یرجو فضل کفی عتقیم و تدرکو فی ما حیات ما دال کفتن بک ولل معروف من فضل فلا مش بقول ما عملت بالمبن ديما من برك وإنسانك فمن يقين أكتم لولا ما حكمت به من تهذيب جانبك فقضيت به من إخلاد ما ندينك لجعلت النار كلها بردا وسلاما وما كان لأحد فيها مقرا ولا مقاما لكن لك تقدست أسماؤك أقسمت أن تملأها من الكافرين من الجنة والناس أجمعين وأن تخلد في المعاندين و انت جل ثناؤك قلت مبتدا و تطولت به نام متکلما افمن کان مؤمنا کمن کان فاسقا لا یستوون الهی و سیدی فأسألك بالقدرة التي قدرتها فبالقضية التي أتمتها وأكمتها وغلبت من علي أجريتها أن تهب لي في هذه الليلة وفي هذه الساعة كل جرم أجرمته وكل ذنب أذنبته وكل قبيح أسررته وكل جهل أمرته كتمته أو أعلمته أخفيته أو أظهرته وكل سيئات أمرت بإثبات الكرام الكوتي الذين وكلتهم بحفظ ما يكون مني
وجعل زوم شهودا عليا مع جبارك ما كنت أنت الرقيب علي من ضراره والشاهد لما خفي عنه فبرغمتك أخفيته فبفضلك سترته وأن توفر ربي من كل خير أنزلته أو إنسان فضلته أو بر نشرته أو رزق بسطته أو ذنب تغفره أو خطأ تستره يا رب يا من بيدي ناصيتي يا غريما بضري ومسكنتي يا خميرا بفدري وفاقتي يا رب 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 أسألك بحقك وقدسك بعظم صفاتك وأسمائك أن تجعل أوقاتي من الليل والنهار بذكرك مأمورم وبخدمتك موصولم وأعمالي عندك مقبولم حتى تكون أعمالي وأورادي كلها بردا والدا وحالي في خدمتك سرمدا يا سيدي يا من علي مؤبلي يا من إليك شكوت أهوالي يا رب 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 قفه على خدمتك جبارك واشدد على العزيمه جبارك وابني الجد في خشيتك والدوام في الاتصال بخدمتك حتى اسرع اليك في ميادين السابقين واسرع اليك في البارزين واشتاق الى قربك في المشتاقين وادنو منك دنو المخلصين واخافك مخافه الموقنين واجتمع في جبارك مع المؤمنين اللهم ومن ارادني بسوء فارده ومن كادني فكده واجعلني من احسن عبيدك نصيبا عندك واقرب منزله منك واخسب زلفه لدك فانه لا ينال ذلك الا بفضلك وجدني بجودك واعتق علي بمجدك واحفظني برحمتك واجعل لساني بذكرك على نجاح
وقلبي بحبك متيما ومن علي بحسن اجابتك فاغلني عثرتي فاغفر زلتي فانك بغيت على عبادك بعبادتك فامرتهم بدعائك فضمنت لهم الاجابة فإليك يا رب رسمت وجهي فإليك يا رب مددت يدي فبعزتك استجب لي دعائي فبلغني مناي فلا تقطع من فضلك رجائي فاكفني شر الجن والإنس من أعدائي يا سريع الله يا سريع يا سريع الله يا سريع الله اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء فإنك فعال لما تشاء يا من اسمه دبا وذكره يا من اسمه دبا ذكره شفاء يا من اسمه دبا وذكره شفاء فتاعت مغنى ارهب من رأس مال الرجاء وسلام البكاء يا سابق النعم يا دافع النقم يا نور المستوحشين في الظلام يا عالما لا يعلم صل على محمد وآل محمد افعل بي ما انت اهل وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين من آله وسلم تسليما كثيرا